التجاني، ها هو الخبر. السفيرة الإسرائيلية في تركيا تلتقي أردوغان وتؤكد أن التحرك الإسرائيلي التركي المشترك أسقط النظام السوري. قناة الشرق، هذه قناة الشرق، اش قالت قناة الشرق؟ عاود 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 عاود. السفيرة الإسرائيلية في تركيا، ياك ماشي تطبيع، تركيا ما دايرش تطبيع مع إسرائيل، لا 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 لا، تركيا داكشي دارتو لصالح فلسطين، التطبيع حلال، فهمتي؟ السفيرة الإسرائيلية في تركيا تلتقي أردوغان وتؤكد أن التحرك الإسرائيلي التركي المشترك أسقط النظام السوري. ومازال غيبانوا عاد شي تفاصيل عاد. إيه يا بن عمي، وهادي بغيت نوقف عندها الإخوان. أنا كسعيد برنوس كنهضر على راسي، داكشي اللي وقع في سوريا حين مثلا عبرت عن فرحتي بانهزام بشار الأسد، بفرار بشار الأسد، يعني إسقاط النظام ديال الطاغية الأسد، هذا لا يعني أنني أزكي هذوك اللي داروا. أما عرفتي داك الشيء راه مشرقل، وأعتقد حتى نتوما بحالي، ويفترض أي واحد لبيب وفعلا كيفكر بعقله راه ماشي يعني أنك تزكي هذوك الأطراف اللي غلبت الأسد أو اللي هجمت على الأسد. أي نعم الشعب فرحان والشعب كذا والشعب، ولكن راه ماشي الشعب اللي يطيح الأسد، باش نكون واضحين ما كنبيعوش الوهم حنا للعباد الله، راه ماشي الشعب اللي طيح الأسد. اللي طيح الأسد هي توفر واحد العدد نتاع الشروط الداخلية والإقليمية والدولية، فيها تحالفات، فيها بعشرة، فيها أعطيني هنا نعطيك لهيه، كاين بزاف نتاع اللعب. هذا أعتقد على أن أي واحد يعني المهم أنا بفكرتي وأنا متأكد أن بزاف الإخوان غادي يتوافقوا معايا. الكل أحسن. لا شوف، هي كما كان الحال الوضع الآن ما غيكونش زعما أسوأ من قبل، باش نكونوا واضحين. الوضع في سوريا إلا ما كانش حسن ما غيكونش أسوأ. تفاهمات الميريكان مع روسيا غادي يزيروا اوكرانيا تسمح في كذا باش روسيا تسمح نفسه، فهمت كيفاش؟ كاع شوف كاين داكشي تاع الشطرنج، عطيني ناكل هنا نعطيك تاكل هنا، فهمتي كيفاش؟ بحال داك الضمار، لا فايته الضمار، داكشي تاع الشطرنج، غير باش نتفاهموا. اما تما في كجماعات كذا لا يعني اننا حنا كمغاربه نزكي داك الجماعات تما، لا علاقة. وهنا غادي ننبه واحد خونا دار واحد الفيديو وكيربط بين الزيارة نتاع الملك محمد السادس الله ينصرو ويحفظو وينجيه ويسجيه الى مخيم الزعتري، وكيربطو بواحد خونا دار واحد dédicace نتاع الحي المحمدي من تما من سوريا. لا بن عمي، اش كتخربق؟ اش جاب هادي لهادي؟ لا علاقة الشريف، لا علاقة الشريف. انت هذاك عرفتيه شكون هو، واش من جماعة كينتمي، واش من جبهة، واش من فصيل، وما علاقته بالملك وبالدوله المغربية. بنادم خصو شي مرات راه كيتحمس ولا ما نعرف، ما كيفهمش ولا ما كيعرفش، وكيدخل شي حويجات للمغاربة كاع في شكل. لا علاقة بن عمي، لا علاقة، لا علاقة بين التدخل تاع الجيش المغربي والتجريده المغربية في الجولان اللي صيفط الحسن الثاني الله يرحمه، اللي كانت بطريقة نظامية متفق عليها والجامعة العربية وكذا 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 وكذا. او واحد خونا مشى دخل واحد التنظيم معين بطريقة فيها التهريب وفيها التهرب وفيها سميتو، ودخل وما عرف منين دخل وكذا وهذوك دخلوا شعبان مع رمضان الشرفاء. اش كنقول لكم، التيك توك راه ماشي غير اجي ودير ال live، ماشي غير اجي وهضر. لا هادشي راه تقال، هادشي راه تقال في live والناس كتفرج والترعريع وكذا وهادي oui الي السي ابراهيم، الي السي ابراهيم. هذاك التصرف لا يعني المغرب والمغاربة، هذاك لا يعني المغرب والمغاربة من الاخر، باش بنادم ما يبقاش يخلط الامور. كيعني هو الله يعاون دار ال dédicace للحي المحمدي، صافي دينا سالينا، قربتوش انا مع البلاد والدولة والملك والمغرب، وبنادم هذاك ما كيتسنى يلقى داك الشيء ويبقى يقول لك شوفوا كذا كذا. لا بن عمي حباس. تماما السي ويليام حمزة، عمل انساني وغاية في النبل وغاية في الوضوح وغاية في المسؤولية نتاع دولة تمثل دولة بوطنها وبشعبها. اما ذاك خونا لا يمثل الا نفسه، لا يمثل الا نفسه. وذاك الجماعة اللي كينتمي ليها هو عارفها، حنا ما عرفناش شنو جماعة. donc شوية ديال الاخوان ملي تبقاو تسمعوا شوية كدا بان يبقى يفلتر، يبقى يدير شوية الفلتر. نرجعوا عند فين هو داك خونا في الله، فين هو؟ شكرا اللي صيفط لي هاد الخبر، الله يحفظك بيبا العز. ها هو فين كنا؟ الالتفاف، لابد ان يكون الالتفاف حول الجزائر، وانا يعني اوصي كل شعب. يلا الالتفاف جزائريين، يلا دوروا لفوا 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 حول تبون، يلا كلشي يلف حول تبون، ديروا تبون في الوسط وبقاو تلفوا الالتفاف. يلا تلففوا بولفاف بولفاف جدتك، اكثروا الشحمه، كثروا الشحمه باش ما يوقع لكم الامساك، باش فهمتي كيفاش، باش كيتسلحوا القوادس. كثروا الشحمه، كثروا، راه بولفاف خصو الشحمه. بولفاف زيد السي بولفاف. الجزائر ان نلتف حول الجزائر وحول المؤسسة العسكرية، لانه ما وقع في سوريا مثلا. شتي باش ما تقولوش هذا الروس جاب واحد الموضوع خارج سوريا وبغى يلصقوا لسوريا، ها هو عام داتهم الرسول كيرجعوا لسوريا بوحدهم. استغفر الله العظيم. كي طلع قال لكم وسقط النظام العلوي في سوريا وانتظروا يا كلام، يا كلام برد، يا كلام غبي العابط. ودابا شكون اللي فيه القفقافه؟ شكون اللي شاده؟ شكون اللي شاده القفقافه؟ زيد هو التفكيك للمؤسسة العسكرية، فسقطت الدولة السورية. أقول سقطت نعم، لأنه ما يأتي مستقبلا سيكون أصعب. فلهذا أن الجزائر كانت ذكية في تجاوز محنتها في 2019. أقول محنة نعم، محنة سياسية، ولكن هناك رجال. السؤال هو علاش مازال كتهضروا على الموضوع؟ هذا هو السؤال اللي عندي أنا. إلا كنتو تجاوزتوا فعلا وما عندكم حتى مشكل، لاش كتجبدوها؟ لاش كتجبدوا الالتفاف والاحتفاف والاجتفاف؟ لاش؟ واش كاين شي دولة مسكده مهنية صافي عاقعات كتهضر على الالتفاف؟ نتوما واش نتوما تجيبوا شحال 5 سنين نتوما كتلتفوا، 5 سنين نتوما كتلتفوا. دوينا تحفصي اختي ناديه، والله ما فراسيش. ناديه بارطاجيو الاخوان معنا في الداخل في ال privé تاع تيك توك، اللي عنده شي حاجة يبارطاجي. راكم عارفين دابا الخطة ديالنا باش خدامين، و l'angle d'attaque والخط التحريري نتاع الموقع ديالنا الالكتروني، راه غادي غنردو قناة فضائية. عرفتي الاخوان الا وصلتوا ل 500,000 تكبيسه غادي ندير لكم قناة فضائية. يا الاخوان 5000 تكبيسه، 500,000 تكبيسه، يلا باش نديروها قناة فضائية. بومباردي الله يحفظك اخويا، شكرا على ال partage. غنسميها ولد شعب. عارفين شنو هو شعب ولا ما عارفينوش؟ المزيغ كيعرفوا. الشعب الاخوان هو الثعلب، هو الثعلب. غنسميها شعب ماشي ولد الشعب. والله العظيم السيد داير بحال شعب وكيقول لهم ولد الشعب. ياك انا مرضي ساموراي، تحياتي الله يحفظك الحبيب، شكرا. اكعب اكعب اتويا اتويا نقاس شينا كعب، ما عمرك سمعتي اكعب؟ كنقولوا اكعب حنا بني ورياض، والناس ديال الناظور والدريوش والمناطق المحيطة كيقولوا اشعب، حنا كنقولوا اكعب، وكنقولوا اوهار، واوهار الجمع ديالو اوهران. علاش الكلمة ديال وهران منين جات؟ مدينة وهران منين جات؟ وهران هي سميتها هي الثعالب. ما فراسهمش الجزائريين بان وهران كتعني الثعالب، والله العظيم الا الثعالب بالله. وهران بالامازيغيه وهران جمع اوهار، واوهار هو الثعلب. اعلبون، اعلبون كاين احتيال على اللغة العربية، ثعلبون اعلبون، فهمت؟ حيدوا داك الثاء، هذاك احتيال على اللغة العربية، الاصل العربي هذاك اعلبون ثعلبون، حيدوا داك الثاء داروا الف. اما الاسم الامازيغي الحقيقي والاولي هو اوهار، هو اوهار، الجمع نتاعها اوهر. لا لا وشنا بن عمي يا سلطان الله يهديك، انا لا سلطان الله يكبر اختي. والشن هو الديب، ما تخلطوش وهار مع الشن. راه كاين الفرق بين الكرافس، كيما علاش حنا الرجال كنعرفوا الفرق بين الكرافس والمعكنوس، بين المعكنوس والقزبور. ايوا حتى نتوما خصكم تعرفوا الفرق بين يمندي ديردن. فراسكم كاين مغاربة ما كيعرفوش الفرق بين اليمندي ديردن، بين الزرع والقمح. والله الا كاينين بالله. واحد النهار واحد المعلم كان كيقري معايا في واحد المدرسة، وفي ايام ديال الربيع، راكم عارفين في ايام الربيع كتكون داك، كنقول حنا قمار، داك كيكون خضر باقي الزرع خضر، وكنقلعو وكنبغيو ناكلو، وكنا محترفين مع حنا ولاد البادية، محترفين في داكشي بحال داكشي نتاع الزريعه، السبول، هذيك السبوله. ايوا كنعرفوا حنا الفرق دابا، حنايا كنعرفوا الفرق بين السبوله نتاع القمح والسبوله نتاع الفرينة والسبوله نتاع الزرع، يمندي زيادة الفرينة كنعرفوها. انا تفاجأت بين هذاك ما كيعرفهمش، ما كيعرفش الفرق بيناتهم كاع. كي درتي الهندسة؟ ايوا درت هادشي. واحد صاحبي سميتو السي عبد المجيد ولد الخميسات، الله يعمر ليه الدار، من انبل الناس اللي عاشرتهم. السي عبد المجيد عنده الوالد ديالو كان مفتش، الوالدة ديالو يمكن واش خدامه في القطاع الصحي. في كل الحالات سميتو بويزم الاسم العائلي نتاعو، ما نعرف شي واحد يحفظ ال live ولا العائلة نتاع بويزم. كنسلم عليكم تحياتي، جيت عندكم الخميسات وكرمتوني. الوالدة ديالو الله يعمر ليها الدار، وهذا عبد المجيد هذا راه دابا يعني تواصلت معاه هكذا. المهم هذه غير فرصة باش نسلم على السي عبد المجيد والعائلة نتاعو، تحياتي الله يحفظكم. هادشي قديم كنقول لكم 97 98، اباغوغ بالسوسيه. OK عظيم، هيا بنا الاخوان نكملوا. الجزائر انجبت رجال لم تكن عقيمة، وانجبت رجال ترشحوا للرئاسيات او وصلوا الى الحكم، كما وصل السيد الرئيس وقدم عده تعهدات وقال ان ما فهمتش انا. الرجال انجب الجزائر انجبت رجال وترشحوا حتى فهم والله تافي. والاخوان واش تصوت دابا؟ تخيل انت بنادم، وشوف شوف شوف على جملة، شوف شوف شوفوا على جملة: الجزائر انجبت رجال والرجال ترشحت وصار منهم من هو رئيسا مثل الرئيس الجزائري الرئيس ديالنا وتقدم تعهدات. ما فهمتش، ها بوحدو ها بوحدو ما بوحدو، ماشي تبوريشه، لا هذه سميتها القفقافه، القفقافيه. زيد. انا جئت لكي اخدم الجزائر، فينبغي ان نلتف حول هذا الرئيس لانقاذ ما يمكن انقاذ. هذا جابوه زاد خلعهم، هذا جابوه ماشي كندها ساعة زاد خلعهم. ما جدك قال لهم انقاذوا ما يمكن انقاذه. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. هذا مش هذا يقولوا له انت باش جبت الانقاذ، ماشي هو غتنقذ، ياك قلتوا انتم صافي. ها انت كيفاش ما فهمتش انا؟ ما شرحوا لي يا صاحبي، ها عمري. زيد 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 زيد. وقدم عربون السياسة النظيفة، فقدم الطهارة او اقول طهر قدم عربون السياسة النظيفة، فهمتي؟ السياسة النظيفة وقدم الطهارة. دابا الطهارة اش كتقصد بها؟ واش الطهارة بالمعنى اللغوي؟ ملي كنمشيو للاصطلاحي اش من في اي مجال من المجالات، واش الاصطلاح الدارج الذي يعني الختانة او لا في الاصطلاح نتاع الطهارة اللي كتجي من مور الحدثين الاصغر او الاكبر؟ دابا قولوا لي واش خايفين يعاودوا لكم الختانة، يعاودوا لكم الطهارة، ولا درتوا الحدث وغديروا الطهارة، ولا الحدث الأكبر؟ دابا واش حطيتو داك الشيء جاري؟ يعود اعتذر الاخوان، اعتذر، I'm sorry تحمست. ها قولوا لي اش واقع لكم تما دابا نتوما؟ ها قولوا لي اش حاطين تما؟ الله يرحم. راه دابا فهمتي القضية، راه الطهارة قال لك والله العظيم بالله الا مصيبة مصيبة. المراقب الكيدار دلويل، الكيدار دلويل جايب ليا اليوم داير واحد الفيديو كيقول لهم شوفوا الترتيب ديال التعليم في الدول العربية، الجزائر رتبه 4 في التعليم. هذا التعليم هذا. الجزائر عاود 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 لي الكيدار، جيبوا الكيدار، جيبوا الكيدار، جيبوا الكيدار. عليها بن سديره غادي يموتوا والطهاري شي نهار غيخرجوا له عينو عليها. صح، انا عاد فهمت علاش بن سديره شي نهار غادي ينتحر، ولا ذاك المراد الطهاري شي نهار يخرجوا له عينو. ربي عاد صاحبي، ربي عاد. شوفوا لي على جمل عربيه، قال لك التعليم في الجزائر. كما وصل السيد الرئيس وقدم عدة تعهدات وقال أن أنا جئت لكي أخدم الجزائر، فينبغي أن نلتف حول هذا الرئيس لإنقاذ ما يمكن إنقاذه. فهو قدم عربون السياسة النظيفة، فقدم الطهارة، أو أقول طهر المؤسسة أو الدولة بنفسها وبنفسها، يعني طهر الدولة بنفسها وبنفسها. دابا اشرح لي المعيار العربية والتعليم، اشرح لي المؤسسات ديال المدرسة الجزائرية ماناش كيف كيف، اشرح لي ما معنى طهر الدولة بنفسها وبنفسها. دابا هذا راه ماشي داير فيديو نقولوا شي واحد في دارو حاط التليفون وكيسجل، نقولوا السيد كيعبر ما كيفهمش العربية كيخطا. هذا راه مسؤول سياسي في الجزائر، ها هو، وما كيتكلمش بوحدو، هذا كيتكلم في بلاطو نتاع التلفزيون الجزائري. اشنا هي دابا كيطهر تبون طهر الدولة بنفسها وبنفسها، بنفسها وبنفسها. تحياتي شتيوة. بمعنى أن الفساد طهره وما زال يطهره، فهذا قوام الدولة الجزائرية. فالدولة الجزائرية إذ كانت بقت لأن هناك رجال نفتخر بهم ونعتز بهم، قاموا بحفاظ على الاستقرار، على الأمن، على التماسك النفسي الاجتماعي حول التماسك النفسي الاجتماعي. الرئيس حلال خيتي تجي فيما هادو مسهل هذاك الرئيس حلال، ويقول لك راه عندنا دولة وعندنا بلاد. عرفتي يا الاخوان، غادي ندير pause هنا وغادي نوصلكم لواحد الخبر اخوتي، اقسم بالله حتى تهبلوا بالضحك. يا ربي راه هنا تفو عليا كاع، حتى انا صاحبي شي مرات ما كنركزش. بلاتي صبروا صبروا ما غتندموش، غير كبسوا الله يرحم لكم الوالدين وبارطاجيو وصبروا معايا، عطوني 30 ثانية غنلقى لكم داك واحد الخبر. اقسم بالله العظيم الا خصنا العقل انا نمشي بحالي الاخوان، صافي انا شي بزاف عليا والله، هذا الشيء بزاف. ما تبقى مقابل هاد الناس هادو، راه ما لا اله الا الله محمد رسول الله، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. ها هو الاخوان لقيتو. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله مخك حتى يحبس. أنا غاداك شوية ديال المخ غيحبسوا لي شي وحدين، شي هياطكة هنايا معنا. ودابا هاد الهيط هاد هباليستان هادو صافي، أنا قريب يهرب لي، أنا قريب. ها أنتم الإخوان، هذا وزير المجاهدين، هذا وزير المجاهدين الجزائري الإخوان. للأسف الكتبة عندكم مقلوبة، خصكم تمشيو للمراية وتقلبوا باش تفرجوا. انضمام 16,000 مجاهد جديد إلى قوائم المستفيدين من منحة المجاهدين. انضمام 16,000 مجاهد جديد. زادوا كيولدوا، ماشي حتى ولا هادو كيديروا بحال طاطا. شتي كيتسمى، اش كتسمى ديك العملية ديال التكاثر ديال الطاطا، اش كتسمى الافتسال ولا ما عرفت شي، وعندها واحد كاع واحد التكاثر كاع بوحدو. كيفاش كتكاثر الطاطا الاخوان؟ واحد اللي عندها واحد المصطلح علمي قريناه بالعربية، الافتسال ولا اش داكشي. لا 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 لا، شكون عاقل عليه؟ شكون هنايا استاذ ديال ال SVT؟ ما حتى شي SVT معنا والو. ترى وانا دي ترى على عنوان. التكاثر البوغي، الاستنساخ، لا ماشي استنساخ، لا. بابا انت استاذ ال physique ولا شداك انت شي SVT؟ قال لك البوغي، لا الشطون ماشي بوغا. لا صاحبي، انا ما كيتزاحموا. عاود نعاود اختي سحر، نعاود. اجي انت واش سميتك سحر ولا سحر؟ نبقى انا كل ما خصني نبقى نذكر جوج مرات، خصني وقتاش ما قريت في تعليق ديالك خصني نقراك انا جوج مرات مدوبله. سحر ولا سحر، سحر ولا سحر. دابا قولي لنا انت واش كتسهري حتى 12 ولا كتسحري؟ صح، تحياتي اختي سحر، تحياتي متاني. اذا صحيح، شكرا شكرا بزاف، الله يكبر بك. انضمام 16,000 مجاهد جديد الاخوان. بغيت نطنز اخوتي ما قديتش، اقسم بالله الا عرفتي هذه امتى لقيتها مع 12 النهار. زعما نقول لكم ما نكذبش عليكم، فكرت كيفاش منين غندوز لها، بغيت ندير فيديو باش نحطو في اليوتيوب، ما قديتش نطنز انا، حتى الطنزه ما جاتنيش والو، ما تبلوكيت تبلونتيت. المجاهدين تسالاو 62، يعني 63 64 65 نقولوا كانوا عندنا مجاهدين بزاف، عياو كيدوروا عياو كيقلبوا، غيساليو 65. الا كان شي واحد في شي غار، الا كان شي واحد مخبع في شي جبل، الا كان شي واحد معلق في شي شجرة الفوق بقى معلق 3 سنين، غيكونوا لقاوه. فهمنا فين غيتخبع هذا المجاهد من 62 حتى 24؟ فين كان هذا واش من اهل الكهف في والجزائري ولا نقول لك ماناش كيف كيف. الدراسة الجزائرية التعليم عندنا رتبه 4. جيب ليك اعطيني ال logique، الله يعطي لوالديكم هذه غشي النعي، اعطيوني ال logique. فين كانوا هاد المجاهدين من 62 حتى 2024 عاد تسجلوا؟ فين كان؟ واش في شي فريكو كانوا؟ واش كانوا congelés؟ واش مشاو للفضاء وعاد رجعوا؟ واش بقاو في شي غيران في شي كهوف؟ واش لقيتوهم من المستحثات ولا مع الديناصورات؟ فين كانوا؟ ولا كيوقع له الاستنساخ، يعني المجاهد كيتكوبي كولا كيتفوتوكوبيا، وتجي تقول لي وتجي تقول تسيروا راكم او قسم قسيور قسيور نحن قسيور وقسيور نحن قسيور ومنايا بزاف هاي نحن منايا بزاف. قبل الله العظيم السنين غير هنا.